فلما تعمل عمل حاول ان تتقنه. ليه؟ لان ان كان العمل لك يبقى انت بتعمل لنفسك، وان كان العمل عائد على غيرك يبقى انت بتشيع خيرك على الناس. الله. مش بتبعزع شرك على الناس. نعم. بتشير خيرك. ولانه اذا راى انسان وان لم يستفد من عملك وعمل حسن وجميل كده، ساعه ما يبص له يقول الله وينبسط منه. يبقى كأن إتقان العمل وإحسانه يشيع في الكون كلمة الله. فكأن كل شيء حسن يجب أن يذكر فيه مين؟ الله. لأن الله هو الذي أمد الإنسان بالعقل الذي يخطط وبالجوارح التي تعمل. فكل شيء حسن منسوب إلى الله.